تابع المقطع للأخير عشان تستفيد، تتابع نص تتابع وسط ما حتستفيد شيء. السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير حبايبي ومتابعيني الكرام. كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. أنا عارف إني تأخرت عليكم، تأخرت إني أنزل مقطع مفيد، لكن إن شاء الله بهذا المقطع حعوضكم حق 3-4 شهور قدام. طبعا لا أحد يسألني عن هذه الطاولة هذه حطيت لكم قلوب عشان المتابعين اللي تابعوني في القناة، وشكرا لكم. 17,000 مشترك و300 حبايبي، شكرا لكم من القلب، وإن شاء الله أقدم لكم الأفضل. طيب أنا ما أحب أطول بالمقدمات، حنخش على موضوع الحلقة اليوم. موضوع الحلقة عن الصرع أو التواء الرقبة بمختلف المسميات. أول شيء الصرع نقسمه ل3 أقسام عشان نفهم، عشان أوصل لكم الفكرة صح. أولا صرع ما هو مصاحب لأي مرض ثاني. 2 صرع مصاحب لأمراض أخرى. 3 صرع أو صدة والتواء رقبة خفيف، وهذا لا يضر الحمام لا بإنتاج ولا بأشياء أخرى. طبعا أي مربي إذا جاله هذا المرض، مرض التواء الرقبة أو مرض الصرع، يتجه ليش؟ إنه ينتف الرقبة ويشرط الدم المتجلط، وهذا أكبر خطأ. في مثل مصري يقول لك إيه؟ اوعى تصدق المصريين، وأنا أقول لك اوعى تصدق الإشاعات، أنت كده بتنكب طيورك. أنا أوصف لك الحالة بشكل مبسط. لما الطير يصاب بمرض التواء الرقبة أو مرض الصرع، في هذه الحالة تنزل مناعته. فأنت في هذه الحالة إيش تسوي؟ ترفع مناعة الطير عشان يقاوم هذا المرض. مرض الصرع ما في له علاج، لا أحد يقول لك والله أنا أديك علاج يعالج لك مرض التواء الرقبة أو مرض الصرع. إذا تبغى الحل خليك معايا وراح تستفيد. دحين والله يجي واحد من المتابعين يقول والله أحمد حيرنا، يقول بيعطينا علاج وهو أصلا المرض ما في له علاج. طيب أنا دحين بفصل لك الحالة إلى قسمين. القسم الأول مرض الصرع المصاحب لأمراض أخرى. القسم الثاني مرض الصرع اللي ما هو مصاحب شيء، التواء الرقبة البسيط، وهذا ما يأثر على الإنتاج ولا على الأكل ولا حاجة. القسم الأول وهو أشد وأخطر أمراض الصرع، هذا إيش تسوي معه وكيف تخارجوا من هذا المرض؟ أنا أقول لكم أعطيكم الحل. الحل الأول تعرضوا للشمس من 8 الصباح إلى 9. إنك تعطيه فيتامينات شاملة ورافع مناعة. دحين تقول لي يا أحمد كيف رافع مناعة وكيف فيتامينات شاملة؟ دحين مناعة الطير نازلة بشكل مو طبيعي، فأنت تحاول ترفع مناعة الطير بهذه الفيتامينات الشاملة ورافع المناعة. طيب ما عندك رافع مناعة، خذ فيتامينات شاملة. طيب يا أحمد والله فيتامينات شاملة أنا ما أقدر عليها، خذ زنجبيل، إما زنجبيل مطحون أو إما زنجبيل طبيعي. في أسهل من كذا علاج؟ في أسهل من كذا علاجات أعطيكم إياه أنا. وحاول تعرض الطير من 1 ساعة إلى 2 ساعات في الشمس، وأعطيه الفيتامينات الشاملة بغير الوقت اللي تعرضوا للشمس. فهمتوا؟ هذه أول حالة. طيب نتكلم عن الحالة الثانية اللي هو التواء رقبة بسيط، يأكل ويشرب تمام وينتج تمام وكل شيء تمام وحتى يطير تمام، لكن مجرد إنه في له صدة بسيطة، وهذه ما تأثر لا على إنتاج ولا على صحة الطير ولا حاجة. يكون سبق جاله مرض وتحول المرض إلى مرض التواء الرقبة. هذا أمره سهل جدا. حبة اسبرين في الصباح وحبة في الليل، اسبرين أطفال، وتشوف إن شاء الله الفرق. طبعا التواء الرقبة اللي مصاحب لمرض ما ينفع له اسبرين، لازم له فيتامينات شاملة ورافع مناعة. حلوين؟ فعشان كذا لما يتعدى المرحلة الخطرة ويصير طير كويس ويصير فيه له التواء رقبة بسيط ويتعدى المرحلة الأولى ويصير في المرحلة الثانية، يمديك تستعمل له الاسبرين عشان تجلط الدم اللي في الرقبة يتحرك مع الاسبرين ويزبط الطير بإذن الله.
إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة. لا تنسوا تضيفوني في السناب وتضيفوا الخبير محمد الهاشمي، بحط لكم سنابه هنا. طبعا كلكم تعرفوا الخبير محمد الهاشمي اللي سويت معاه مقابلة على الحمام الباكستاني، دوبه مسوي السناب. ادعموه كلكم، ولا تنسوا اهم شيء تضيفوني في السناب وتضيفوني في قناة الثانية، لاني بنزل ان شاء الله عن مواصفات السبرايت، وحتكلم على دجاج السبرايت قريبا باذن الله. حبايبي ولا تنسوني من دعواتكم. الله يسعدكم، وشكرا من القلب. شوف انا حط لكم قلوب شكرا من القلب لكل انسان دعمني من اول ما نزلت في اليوتيوب او طلعت في اليوتيوب. شكرا لكم.